السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي شهيوات حياة. اليوم جيت نقدم لكم galette بالعسل، كيوجد في دقائق. ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. عندي 3 البيضات، كأس سكر، نصف كأس ديال الماء، كأس ديال الزيت، عندي وحده vanille، وعندي 2 خميرة الحلويات 16 غرام، عندي 2 معالق ديال العسل، وعندي الدقيق على حسب الخليط. هنا عندي اناء غادي ندير فيه البيض اللي يكون درجه حرارة المطبخ، غادي نضيف ليه السكر، نضيف له ال vanille ورشه ملح، ونخلطوا المقادير ديالنا مزيان، وغادي نضيف له الماء والزيت ونخلطوا. هنا ضفت العسل وخلطت الخليط ديالي، وغادي نضيف الخميره ديال الحلويات 16 غرام، وغادي نخلطها مزيان مع الخليط باش ما تجينيش كره تاع الحلوة وحده ماشي قد وحده. وغادي نبقى نضيف الدقيق تدريجيا حتى تجمع لي العجينة ديالي، ما تعجنوهاش، غير لموها بالاصابع ديالكم فقط. هنا من بعد ما جمعت العجينة ديالي كتجي على هذا الشكل هذا، ما كتلصقش في اليدين. هنا غادي نشكلها على شكل كرات، انا درتهم بحجم صغير، ما بغيتهمش كبار حقاش غادي يزيدوا يتنفخوا في الفران. تقدوا تسرحوها ما بين جوج ديال بلاستيك غذائي وتطبعوها بشي طابع اللي بغيتو. هنا من بعد ما عمرت اللاطه ديالي الاولى، باقي لي عاد الخليط باش ندير لاطه اخرى. هنا عندي بيضة اللي خلطتها مع نسكافيه، وغادي ندهن بها ال galette ديالي وندير على شكل خطوط، وغادي ندخلها للفران اللي كيكون مسخن من قبل على 180 درجه حتى تنفخ لكم وتبدا تحمر من الجناب، وهودوها لتحت تحمري شوية وحيدوها. هنا من بعد ما خرجت الحلوة ديالي من الفران كيجي على هذا الشكل هذا، كتعطي كمية كبيرة وتقدروا تضاعفوا المقادير. بالنسبة للكميه اللي تقاسمت معاكم عطاتني ما بين كيلو حتى كيلو 200 غرام، كتجي لذيذة ورائعة وهشيشه بزاف. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.